السلام عليكم الإخوان كي دايرين، يعني نتمنى أنكم تكونوا كاملين مزيان. مرحبا بكم في القناة ديالكم اللي هي طريقة لعب القدس سبور وتوقع المباريات. كنعطيكم التوقعات ديال المباراة كل يوم. المهم الإخوان نعطيكم التوقعات ديال المباراة ديال غدا إن شاء الله. وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. المهم بالنسبة للتوقعات ديال غدا، راه كاين الدوري الألماني، نعطيكم واحد الماتشات ديال الدوري الألماني كاملين، التحليل ديالهم والتوقعات ديالهم. ما تمشيوش فين، خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو تشوفوا التوقعات. المهم الاخوان بالنسبه للقناة ديال التليجرام راه تلقاوه في صندوق الوصف هذا، والفيسبوك تا هو، والانستغرام هي القناة ديال التليجرام. المهم كلشي راه كنروحو في هاد القناة ديال الماتشات ديال اللايف، غتلقاوهم في هاد القناة ديال التليجرام. المهم غتلقاو في صندوق الوصف ولا أول تعليق. المهم الإخوان يلاه صوبت هاد القناة، بارطاجيو معنا الإخوان في هاد القناة في لي جروب باش تكبر. كنروح لكم ديما فيها الماتشات اللايف اللي كيلعبوا اونلاين. المهم هادشي اللي كاين. غندوزو دابا نعطيكم التوقعات ديال غدا ان شاء الله. كاينين ماتشات ديال الدوري الالماني، وما تنساوش ديروا لايك كومونتير تحفيز لينا باش نبقى نروح لكم ديما الجديد. بالنسبه للقناه ديال التيليجرام غتلقاوها في صندوق الوصف وكومونتير الاول. يلا ندوزو دابا نعطيكم التوقع. المهم الدراري هادو هما التوقعات ديال غدا ان شاء الله. كاينين ماتشات ديال الدوري الألماني، كاين فريبور هي وردة بريمن، وكاين غلادباخ هي وليفركوزن، وبروندون هي وهوفنهام هي وولسبورغ هي ودورتموند، وبايرن ميونخ هي وانترخت فرانكفورت. المهم نبداو بالماتش الأول ديال فريبور هي وردة بريمن. المهم الإخوان فريبورغ آخر ماتش ديالها في الدوري راه تعادلاتو مع ليبزيرغ 1-1، بعد ما كانت متقدمة ب1-0 تعادلت ليبزيرغ في هاد الدقائق الأخيرة السيمانة اللي دازت. ومن بعد منو قبل ما يتوقف الدوري ربحات ب3-1 من أونو برلين، وخسرات عند دورتموند ب1-0. بالنسبة لوردة بريمن آخر ماتش ديالها راه خسراتو مع ليفركوزن، فرقة عيانة كيما كتشوف. هاد وردة بريمن ديما كتخسر، والماتش قبل منو راه تعادلت مع هيرتا برلين، وخسرات عاوتاني مع وردة بريمن مع دورتموند ب2-0، وخسرت عاوتاني مع ليبزيغ ب2-0، وخسرت عاوتاني مع أوني برلين ب2-0. يعني دايما كتخسر. بالنسبة للمواجهات بيناتهم بين وردة بريمن وولفس فريبورغ، آخر ماتش تسالى ب2-2، ومن بعد ربحت وردة بريمن ب2-1، والتعادل عاوتاني 1-1. المهم والترتيب كما كتشوفو فريبورغ في المركز السابع ب37 نقطة، 4 ليها وولفسبورغ في المركز السادس للدوري الأوروبي ب2 نقاط، ووردة بريمن في المركز 17 ب18 نقطة. كما كتشوفو راه معددة باش طيح. المهم الإخوان هاد الماتش أنا التوقع ديالي ديال هاد الماتش كنتوقع لاص ولا إكس ديال فريبورغ، يعني فريبورغ تربح ولا تعادل. مكنظنش أن وردة بريمن تقدر تربح فريبورغ في التيران ديالها، خصوصا فرقة عيانة. آخر ماتش ديالها راه خسراتو في التيران ديالها كونتر ليفركوزن ب4-1، يعني فرقة اللي ماشي شي فرقة صعيبة اللي يمكن أنها تزير فريبورغ في التيران ديالها. وغالبا اللي بغا يزعم عليها لاص راه مخلص 2 درهم و20، واللي بغا صحاب لا ميزة كبيرة يلعبو دوبل الشونس. المهم كيما كتشوفو قلنا هو الماتش فريبورغ وهذا الإخوان. المهم دوبل الشونس مخلصة 1.37، ولاص ديريكت مخلص 2 درهم و22. حنا نلعبو دوبل الشونس بلا ما نريسكيو، وغنزيدو ماتشان خرين. المهم تربح ولا تعادل. هذا هو الماتش الأول. ندوزو دابا الماتش الثاني. الماتش الثاني هو هذا غلادباخ هي وليفركوزن. صح صعيبت كيان بهذا الماتش، يعني ماتش فراقي بجوج قويين. غنشوفو آخر مواجهات ديالهم. بالنسبة لغلادباخ المهم الإخوان بالنسبة لغلادباخ آخر ماتش ديالها راه ربحاتو ب3-1 كونتر انترخت فرانكفورت خارج الميدان، وعاوتاني ربحات ب2-1. وبالنسبة لليفركوزن آخر ماتش ديالها راه ربحاتو حتى هي كونتر وردة بريمن ب4-1، وربحات عاوتاني ب4-0 كونتر انترخت فرانكفورت، وربحات عاوتاني ب3-1. يعني دايما كتربح.
فراقي قويين بجوج. بالنسبة للمواجهات بيناتهم آخر ماتش تسالى ب2-1 وعاوتاني 1-0. ربحات غلادباخ 1-0 2-1. 5-0 ديال ليفركوزن 2-0 ديال غلادباخ 2-0. عاوتاني ربحات ليفركوزن ب2-0. بالنسبة للترتيب ليفركوزن في المركز الخامس ب50 نقطة. غلادباخ في المركز الثالث ب52 نقطة. يعني كتصارع باش على الدوري. بالنسبة لليفركوزن كتصارع على المركز الثالث. المهم الاخوان، انا التكون ديالي ديال هذا الماتش كنتوقع انه يكون فيه جوج لبيوت للفوق بلوس ديال 1.5. غنشوفو شحال فيه في القوطي. بلوس ديال 1.5 يعني يكون جوج بيوت في الفوق في الماتش. يعني كما كتشوفوا راه ما مخلص واحد 15. يعني غنشوفوا شي طريقة اخرى نلعبوا بها هذا الماتش. غنلعبوا على قرنينات الاخوان. غنشوفوا اخر ماتش شحال ديال القرنين فيه في هذا الماتش ديال بين ليفركوزن في العالي ديالهم. كما كتشوفوا اخر ماتش راه تسالى ب13 قرنين 13-0. يعني كاينين 13 قرنين في اخر ماتش ديالهم. غنشوفوا ماتش الاخر باش نلعبوا على قرنيات عاوتاني 13 قرنية. يعني دائما كيكون 10 قرنيات للفوق. ماتش اخر عاوتاني 10 قرنينات. يعني هذا الماتش الاخوان غنلعبوه على قرنيات. غنلعبو على قرنينات حيت بلوس 1.5 ما مخلصش. المهم جوج بيوت راه كاينين في الماتش. حنا غنلعبو على قرنينات. غنلعبو على 8.5 ديال قرنينات. يعني 9 ديال قرنين في الماتش. كنظن غيكونو 9 ديال قرنين في هذا الماتش. غندوزو دابا الماتش الاخر. الماتش الاخر هو هذا باردون هي وفينام. بالنسبة لباردون اخر ماتش ديالها راه تعادلاتو ب0-0 وخسرات عاوتاني في التيران ديالها ب2-1. وفينام اخر ماتش ديالها راه ربحاتو ب3-0 وتعادلات عاوتاني 1-1. بالنسبة للمواجهات بيناتهم اخر ماتش تسالى ب3-0. فازو فينام ب3-0 عاوتاني 0-0 1-0 1-0. والترتيب كما كتشوفوا الاخوان هو فينام في المركز التاسع ب35 نقطة. كاين باردون في المركز الاخير ب17 نقطة. يعني هذا الماتش الاخوان غنلعبو على البيت الموان ديال 3. هنا هو الماتش هو هذا. غنلعبو على موان ديال 3.5. يعني قل من 3 البيت في الماتش. كما كتشوفوا المواجهات ديالهم ديما اخر ماتش تسالى 3-0 0-0 0-0. يعني عمر كانوا 3 البيت للفوق في الماتش ديالهم. يعني غالبا هاد الماتش ما يكونوش فيه الاهداف بزاف. يعني موان ديال 3.5. يبغى يلعبو موان ديال 3.5 قل من 3 البيت. ندوزو دابا الماتش الاخر هو هذا وولفسبورغ هي دورتموند. ماتش قوي حتى هو. الماتش صعيب تخيان به. فراقي بجوج راه قويين. يعني وولفسبورغ اخر ماتش ديالها ربحاتو كونتر اوكسبورغ ب2-1. وبالنسبة لدورتموند اخر ماتش ديالها راه ربحاتو ب4-0 وربحات عاوتاني وخسرات عاوتاني مع PSG ب2-0 وربحات خارج الميدان مع غلادباخ ب2-1. يعني هاد الماتش الاخوان بالنسبة للمواجهات بيناتهم اخر ماتش تسالى ب3-0 2-0 1-0. يعني دورتموند في المركز الثاني ب54 نقطة وولفسبورغ في المركز السادس 39 نقطة. يعني دورتموند كتلعب على الدوري. بالنسبة لولفسبورغ كتلعب على اوروبا ليغ ولا عصبة التعهد ديالو. يعني هاد الماتش الاخوان لعبو بلوس ديال 1.5 جوج لبيات تماركاو في الماتش جوج بيوت للفوق.
والسبل كتماركي وهاديك حتى هي راه كتماركي، يعني يكونو جوج بيوت. غنشوفو شحال فيه في الكوطي ومن بعد نلعبو عليه. وكتشوفو الإخوان بالنسبة في الكوطي بلوس ديال واحد 17، يعني ما مخلص. غنلعبو على قرنينات، غنشوفو آخر مواجهة ديالهم شحال فيه في ديال القرنينات. آخر ماتش بين دورتموند و وولفسبورغ كيما كتشوفو 7-2، يعني 9 قرنين في آخر ماتش ديالهم. الثاني دورتموند و وولفسبورغ كيما كتشوفو 5-4، يعني 9 قرنين. يعني 9 قرنين كيكونو غالبا 9 قرنين في الماتشات ديالهم 4-2، يعني 6-14. يعني هاد الماتش راه فيه 20 قرنين، يعني هاد الماتش غنلعبو على قرنينات، غنلعبو على 7 قرنين ولا 8. الإخوان غنلعبو على 7.5، يعني 8 قرنين في الماتش، يكونو 8 قرنين في الماتش. غنشوفو شحال الماتش دابا لعبنا. كيما كتشوفو هادو هما الماتشات. كاين الماتش الأول ديال فريبورغ لاس فوريكس، وكاين الماتش الثاني ديال باردون ديال 3-1، وكاين الماتش الثالث ديال ليفركوزن قرنين 8.5، يعني 9 قرنينات. وكاين الماتش الرابع ديال وولفسبورغ و دورتموند، يعني يكونو في الماتش 8 قرنينات. اللي بغا يزيد على الماتش الاخر ديال دورتموند اللي سميتها رباعية ربح، واخا مخلص ولكن تربح واحد 16 باش تكمل الكوطي ديال الربعة. كيما كتشوفو هادي هي الورقة اللي غنلعبو غدا ان شاء الله. نتمنوا انها تدخل، وما تنساوش ديروا لايك وكومونتير تحفيز لينا باش نبقى نوريكم مما الجديد. بارطاجيو القناة في الجروب باش تكبر ان شاء الله. يلا بون شانس.